يا رب. سبحانك سبحانك يا واعد أهل الصالحات جناتك الباقيات. يا رب أسلمنا لك يا كريم الوجه وجوهنا، واتبعنا ملة إبراهيم حنيفا. اللهم إنا نسألك خيرا يقود إلى الجنة، وعملا ذاتيا يذكينا عندك، وإيمانا خالصا يخلصنا من غفلات النفوس، وسكينة تسكن قلوبنا تمحو القنوط والعبور. اللهم هذه أيدينا مبسوطة لك بالأمان، ووجوهنا تتجه إليك بالخشوع والإسلام، وقلوبنا مشغولة بك، وضمائرنا متوجهة إليك. اللهم لجأنا إليك في كل أمر وفي كل حال، بجوارحنا بأفئدتنا بآمالنا بعجزنا، ولن يلجأ الكل إلا إلى سنده، ولن يلجأ العاجز إلا إلى حماه، ولن يلجأ العبد إلا إلى مولاه. يا رب أنت الرحيم.